درب حلب، درب حلب ومشيته كله شجر زيتوني، كله كله شجر زيتوني. وحاجة تبكي وتنوحي وبكرة منجي يا عيوني باكي. الله يصبره، الله يعينه، ما بقول غير هيك، ربي ينصرهم يا رب. الله ينصرهم ويكون معهم. الله يخلصنا من هالمواضيع كلها وينجينا وينجي هالشعب وينجي هالبلد بخير. إن شاء الله منصورين عن قريب بإذن الله. وبنقول لهم الله يكون بعونكم ويرحم شهدائنا الأبرياء، والله محيي الجيش العربي السوري. والله بدي اقول لهم الله يصبرهم ويقويهم ويوقف معاهم بهالموقف اللي هن فيه، والله يحميهم يا رب ويحمي الجيش السوري يا رب. الله يحميهم والله يكون معهم. نحن كلهم من اول بداية الازمة هن صامدين، اثنين نضل صامدين، وان شاء الله باذن الله رح تنحل ورح ترجع الامور من احسن من ما كانت بالاول بكثير. ان شاء الله النصر اليف، بنقول لهم اصبروا وصابروا فان النصر حليفكم باذن الله. ان شاء الله بهمه جيشنا العربي السوري وقيادتنا الحكيمة، ونحن معهم، نحن معهم، وعندنا اولادنا واخوتنا عم يساندوهم بالجيش العربي السوري هنيك. ان شاء الله نصر قريب لهم. يا عيون عيون عيوني وعلى اليمه يا يمه وعلى اليوم يا يوم يا يا عيني انت حل يا ويلي ويلي انقطع يا ويلي.